إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله. الحمد لله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. سبحان الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. ما شاء الله. ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما شاء الله. الذي خلقك فسويك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. كلا بل تكذبون بالدين. ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار في نعيم
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وما أدريك ما يوم الدين ما شاء الله ثم ما أدريك ما يوم الدين ما شاء الله حياتي هوي كاري صاحب حياتي هوي ما شاء الله ما شاء الله وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ما شاء الله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا شكر الله يوم